كيما هاد الدودانات يديروهم في طريق normal، وهنا ما ديريش dos d'âne في l'autoroute. C'est pas droit تاع les dos d'âne. منا كون تكمل قباله طيح في l'autoroute تاع الاسمار. تما حنا ما رحناش. Donc لو كان كنا جينا رايحين قبال كنا رايحين للدار كنا نطلعو من الفوق، mais comme رانا رايحين لغاية نروحو هنا لل rond-point تحت ال pont. Un rond-point qui va nous mener vers la ville de Reghaïa. Reghaïa. هنا ال centre. هاي الدخلة تاع الغاية. والله كاين دخلة تاع الغاية. هذه tout droit. Tout droit نو droit. الدخلة تاع الغاية. تقول لي شكون من بعدها، تقول لي شكون مليحة الغاية ولا البيضاء. Welcome to Reghaïa. Reghaïa City. انا فين تقرا welcome to Reghaïa؟ انا اللي نقول قلت وحدي. تصور عندي هيك. Oh oui bien. مليحة كان جات couleur شابين و propre. Couleur ملاح. برك مع الشمس ما يبانولكش. حاب يولو ملاح. نزيد لك الضوء. هذا ما كان كي الضوء كان تنطفي مش ما تخلص la batterie بالخف. ابياني المقصود. بصح كي تزيد الضوء تولي couleur. هذه هي الغاية. زينة ما شاء الله. كتعمر خطيك. عم زوج بارات. زوج بارات شنو نديرو؟ غير غاشي غاشي. ضيع كاع la batterie في مازال 160 كيلو. خلي يعني تعمر غدوة. هي اللي تعمر. ديري لي برك كي تكون bâtisse شابة ولا صور لي ندور لي شوية يا طالب. هيا. وهذا علاش راهم قاعدين هنايا؟ راهي على بالك أنا معاش. بصح علاش هادي راهي الصفرة مسخة والأخرى هاد العبسة علاش تصرا؟ شنو هي؟ هادي وين تاع الضواوي من اللور هادي علاش هي شغل حمرا ماشي la matière تاعها عيانة. والأخرى؟ المادة ماشي كيف كيف، هذيك نبدلها، هذيك جابها d'origine من l'usine، وهذيك شغل فهمت؟ batterie faible. اي والله ما زال هادي وانا 20. واش عاود لي batterie faible؟ يعني batterie faible 20 في 20 نقول لك batterie في 20 ما زال يزيد لك واحد 10 minutes 10 minutes جندو 10 minutes. يا قبلتها قبل ماتش تاع المكسيك تكون فرغتهم تليفون قبل ماتش المكسيك. مش كي نجي نلقاه واجد، نلقاه مطبوخ. ايه من بيروت. وش بيك؟ لا هذا طفيه. طفي.